Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الوغ جيت اليوم باش نتقاسم معكم فيديو جديده. نورمالمون كوالرتوني كي نكون قاعده لهنا يتما لو سوجي راح يكون هضره وقصره وسيرتو ان شاء الله معلومات اللي تفيدكم يا ولو كان بشويه وعلاش لا. ان سوجي اللي جوني بزاف عليه اسئله وقلت علاش لا ما نجاوبش هكا اترافير اون فيديو اللي ان شاء الله رايحه تفيد بزاف ناس. قبل ما نبداو في الفيديو تاع اليوم، اذا كنتي اول مره تشوفي لا فيديو تاعي ولا طيحي في لاشين il faut surtout pas hésiter à s'abonner, à laisser un commentaire ou surtout activer la cloche هكا باش توصلي باي جديد نحطو. وتاني قبل ما ننسى نقول لك جوزي ليا العائله تاعنا تاع انستغرام اللي راهي الله يبارك غير تكبر وتزيد، اللي راني نتقاسم معاكم يومياتي ونكون حاضره اكثر من يوتيوب. ما نطولوش وندخل في السوجي تاع اليوم، واللي كما قلت لكم جاوني عليه بزاف اسئله ما قدرت نجاوب كل وحده وحدها. قلت علاش لا ما ندير لكمش اون فيديو اللي راني رايحه نحكي عليها على لي زالوكاسيون اللي تتوصل بهم المراه على الكونجي ماترنيتي والكونجي بارونتال، كيفاش يتحسبوا، على اي اساس، اسباس سور كوا. هادو ما كامل الاسئله اذا راهم يدوروا في راسكم راكم رايحين تلقاو الاجابه تاعها في الفيديو تاع اليوم. ما عليكم تقعدوا غير حتى الاخر تاع الفيديو هكا باش تستفادوا من كلش. بلا ما نطول عليكم، كي تكون لهنا المراه حامل في فرنسا لو جينيكو راه رايح يفيكسي لها 3 رونديفو. لو بروميير رونديفو سا فا سكالي في لا 12e semaine de grossesse. Le deuxième rendez-vous, il va se caler la 22e semaine ou le troisième la 32e semaine. Voilà. يتسمى في 3 شهور 6 شهور 8 شهور. فهذا البروميير رونديفو تاع 3 شهور لي جينيكو راه رايح يمدلك ولا الطبيب تاعك راه رايح يمدلك ورقه. هاد الورقه يفو لا بريزونتي لا كاف، راني راح نكتب لكم البنات الاسماوات هنا بالفرنسيه باش تسهل عليكم. قلت لكم راه رايح يمد لكم هذيك الورقه يفو لا بريزونتي لا كاف، ولازم يفو لا بريزونتي لومبلويور تاعك. لا كاف هو ان اورغانيزم هنا في فرنسا هو اللي يستكلف بلي زالوكاسيون و ادو فامي فوالا، ولا لي بريم دو نيسانس ولا لو كونجي بارونتال. و لومبلويور تاعك يعني مدير الشركه تاعك ولا لو ريسورس هيومان، لا بيرسون اللي تحكم لادمينستراسيون في الشركه تاعك. وعلاش كاين بزاف نتاع اللي ما على بالهمش انه عندكم الحق انكم تبدلوا الخدمه اذا كانت الخدمه تاعكم متعبه. راه عندك الدروه ولا عندك الحق انك ديري اون دوموند وين المدير تاعك راه رايح يبدل لك لو بوست. واش معناتها؟ Alors, pour vous simplifier la tâche, راني رايحه نمد لكم جوست اكزامبل البنات، مثال باش غير زعما كيما نقولوا سهله عليكم. باغ اكزومبل انتيا راكي تخدمي في لوزين، وهاد لوزين هو يطلب عليك انك تقعدي واقفه توت لا جورني، انك تفوتي باغ اكزومبل تكوني واقفه في لاشين باش تحكمي هذوك لي بيسكوي ولا لي غاتو ولا تو ديبون شاكو ولا الياغورت ولا تو ديبون شاكو تخدموا تحطوهم في لي كارطون. كيما كاين نساء تاني يخدموا في لي شامبر فرواد اللي البروده تاعهم راهي تلحق دي فوا حتى موان 60 موان 50 باش هذاك لو برودوي يجمد ويبرد. هاد المراه هاديه يتم كي تكون انسانت راهي باينه تكون صحتها قليله، راه عندها الدروا دوموندي من لي ريسورس هيومان ولا المدير تاعها انه يبدل لها بوست. بيان سور كي يبدل لها بوست مش راح يطلعها مديره ولا ريسبونسابل، لا ما تفهمونيش هكا. يتسمى راه رايح يخليها في لا ميم كاتيجوري تاع الخدمه تاعها، برك يمد لها خدمه موان شاقه. Par exemple, elle va préparer les commandes وهي قاعده تحلي كوري جو سي با انا واش قادر يبدلها، هما اللي على بالهم هما اللي موالفين بهذا الشيء. بصح انا واش راني حابه نفيدكم معلومه بانه عندكم الدغوا انكم تتبدلوا من بلاصه لبلاصه في الشركه حتى تولدي وتعاودي تولي. بيان سور كي تعاودي تولي راكي رايحه tu vas reprendre ton poste، بصح في هذيك لا بيريود دو غروسيس عندك الدروا دوموندي ان بوست سيميلار ا طون بوست وانتي في نفس الشركه. تاني لازم تعلمي لاكاف باش هما تاني ستاتيستيكمون راهم رايحين يعرفوا بانه كاين مزيود راه رايح يزيد في لا فامي تاعك، باش هما تاني بور سورغانيزي بور او على بالي يقول لك الفو لازم تعلميهم قبل السمانه 14 من لا غروسيس تاعك. هكذا هما تاني يكون عندهم علم راكي رايحه ديري لا ديكلاراسيون دو غروسيس باش يحطوا حسابهم بور لا بريم دو نيسانس.
وعلاش تاني لازم تعلمي لومبلويور تاعك ولا الموديل ولا لي ريسورس هيومان باش هما تاني على بالهم بلي راكي رايحه تدي ان كونجي ماتيرنيتي باش يحوسوا على عامل ولا عامله اللي راهي رايحه تدي بلاصتك. وسورتو ils vont te poser la question si tu vas prendre le congé parental باش هاد لا بيرسون كي فون ريكروتي اذا راهي رايحه elle va te remplacer que في هذيك لا تسمى لو كونجي ماتيرنيتي ولا elle va te remplacer même pendant le congé parental. فوالا راني عطيت لكم quelques renseignements اللي تفيدكم على لا ديكلاراسيون دو غروسيس في هاد لا 3e موا. دوكا ديك سي بون راكي لحقتي لو 7e موا. كي تلحقي لو 7e موا لا كاف راهي رايحه تبدلك اون بريم دو نيسونس اللي لو مونطون تاعها 948 اورو فيرغول كيلكو سنتيم. راني رايحه نكتب لكم لو مونطون اكزاكت. اسكو هاد لا بريم دو نيسونس الشعب الفرنسي كامل راهو رايح يكون عنده دغوا ولا كاين فئه ماهوش رايح يستفاد من هاد لا بريم دو نيسونس؟ الاجابه تاعي راني حنقول لكم بلي وي مالوغوزمون كاينه اون كاتيجوري ولا طبقه ماهيش رايحه تستفاد من هاد لا بريم دو نيسونس لان الدوله الفرنسيه اليستيم بانها طبقه لا باس بها، طبقه كما حنا نقولوا سي دي فامي ايزي اللي ماهمش محتاجين لهاد لا بريم دو نيسونس. سي بور سا راهم رايحين يفون فو بانيغ من هاد لا بريم هادي، راهم رايحين ينحوا لكم هاد لا بريم، يقول لكم بلي ما عندكمش لو دغوا لهاد لا بريم دو نيسونس. ما عليكم البنات غير تضربوا طلع على لو تابلو دالوكاسيون فاميليال اللي متواجد في الانترنت واللي راني رايحه نخليه لكم ثاني لهنا بور كو فوز اوري اون ايدي. بصح انا راني حنعطي لكم من بعد امثله شكون هما الناس اللي ما عندهمش الدروا لهاد la location familiale, pardon, prime de naissance, alors je vais voir prime de naissance, je vois le montant qu'il ne faut pas dépasser. La balle il ne faut pas dépasser les 42 000 euros, quelque chose. Alors, prime de naissance. Quand on reçoit la prime de naissance, on la reçoit pendant le 7e mois de grossesse. Voilà le montant تاعها هو 948 euros ,27 centimes. قلت لكم نكتبه لكم. يعني كي تكون عائله عندها طفل واحد ولا ماما راهي تسنى ان دوزيام انفون تما حامله بالطفل الثاني، يكون غير لو بابا برك يخدم. لازم لي ريسورس تاع هذيك الدار، واش معناتها لي ريسورس؟ يتما العام اللي فات يتما عام قبل بوندون 12 موا من جانفي حتى لديسمبر لازم لو بابا مجموع الرواتب تاعو في العام ما لازمش يتعدى 32455 اورو. اذا كان فات الى ديبلاسي باردون الى ديباسي هاد لو مونطون ماهوش عنده الحق في لا بريم دو نيسونس. اذا كان قل راهو عنده لا بريم دو نيسونس. كي يكون ماتنون هذاك لو كوبل لو ماما اي لو بابا لا مامون باردون اي لو بابا ترافاي تو لي دو، لازم لي ريسورس تاعهم صافي دير مجموع الدخل تاع الام ومجموع الدخل تاع الاب من جانفي حتى لديسمبر دو لاني بريسيدونت ما لازمش يتعدى 42892 اورو. قلت لكم نكتب لكم. وبيان سور كي يكونوا زوج دو زونفون راكي تسناي الثالث الثاني تتبدل لا ترونش وهي رايحه. هو عباره عن تابلو قلت لكم موجود في السيت تاع لاكاف. كيفاش راكي رايحه تعرفي مجموع لي ريسورس؟ راكو رايحين تعرفوها من لافيش دامبو تاعكم تاع العام اللي فات. كي تجبدوها راهو مكتوب لتحت لو مونطون دو ريسورس تاعكم، سواء غير لو بابا يخدم ولا لو بابا اي لا مامون. راكو رايحين تعرفوا يماركوا لكم لو مونطون لتحت وراكو رايحين تشوفوه اذا كان اكثر ولا اقل من تو ديبون اذا عندكم طفل ولا زوج. جيسبر فهمتوني ووصلت لكم الفكره. الوغ البنات انا هذا واش حبيت نفهمكم بانه لا بريم دو نيسونس بور بيبي ما راهيش رايحه تمس كامل الفئات المتواجده في فرنسا. كاينه فئه قلت لكم اللي الدوله الفرنسيه تعتبرها اسر ميسوره الحال ما عندهمش دروا لهاد لا بريم دو نيسونس. سي فري دو كاين اللي يسمعوا بالك في بلدان اخرى يقول لك 948 اورو سي كومام ان بون شيفر. وي سي ان بون مونطون، بصح لازم تعرفوا حاجه بانه الماتيريال تاع البيبي سورتو كي تشروه جديد كي تشروه دوزيام مان وي تقدروا ديروا لي زافير، بصح كي تشروه جديد راهو غالي. نعطي لكم مثال بسيط. بوسات تريو اللي هي عباره عن كوزي لوندو وبوسات كي يكبر لو بيبي يتسمى تريو 3 في 1. غير لا بوسات اذا تروحي تشريها جديده المبلغ تاعها ما راهوش رايح يقل على 400 اورو. كاين دي بوسات يلحقوا حتى 600 700 اورو كي والو باسكو سي دو لا بون كاليتي سي دو لا بون مارك
قلت لكم اذا تشروهم دوزيام مال تماك راكم رايحين ديروا لي زافير. لو لي باغ اكزومبل تاع لو بيبي 100 اورو، لا تابل الونجي هي تاني ماشي قل من 100 اورو، لا بينوار بور بيبي ماشي قل من 50 اورو. فوالا الحوايج لي بيبغون لي تيتيناك على بالكم باللي المزيود الله يبارك راهو محتاج. كاين اللي تحب تشري شومبره لوليدها واجده، هما تاني لي شومبر دو بيبي ما يهبطوش علي 300 400 500 اورو كي والو. يتسمى كما حنا نقولوا وي المبلغ راهو مبلغ محترم، ما حنا نقولوا خير من والو. بصح كي تاني تشوفي كي تحبي تشري كلش جديد لوليدك تاني يتسمى ما حنا نقولوا وي. انا واش حبيت نقول لكم ميساج كي تسمعوا بلي سي 948 اورو يعني مبلغ محترم، بصح تاني لي ديبونس اللي رايحين نديروها سورتو كي نشرو كلش جديد بروميير من عند لي ماغازان تاني لو بري تاعهم ني با دوني. هذا واش حبيت نقول لكم. Pour le congé de maternité les filles, شحال هو la durée تاعو؟ لو كونجي دو ماتيرنيتي هنا في فرنسا لا durée تاعو سي 16 سيمين، 16 سمانه. كيفاش تتقسم هاد 16 سمانه؟ 6 سمانات ما قبل الولاده و10 سمانات بعد الولاده. هكذا يتقسم لو كونجي دو ماتيرنيتي هنا في فرنسا. الوغ وعلاش تاني لازم ديري لا ديكلاراسيون دو لا كاف في هذاك لو 3 موا؟ باسكو في لو 3 موا الطبيب تاعك يستيم اون دات داكوشمون، هي يعني تقعد كما حنا نقولوا تاريخ علمي. هذاك كما حنا نقولوا يوم لاكوشمون الحقيقي ما يعلم به غير ربي سبحانه، بصح اليوم العلمي دابخي الحسابات تاع الطبيب راهو راح يقول لك باغ اكزومبل تولدي 10 من شهر 10 باغ اكزومبل. يتسمى راهو رايح يكتب في هذيك الورقه بلي هاد لا بيرسون هي رايحه تولد 10 من شهر 10 باش لا سيكوريتي سوسيال هي رايحه تحسب لك شحال من سمانه تديها قبل 10 شحال من سمانه راكي راح تديها بعد 10. هكذا باش تاني لومبلويور تاعك كي كونت سيل فا ريكروتي يعرف يهضر مع هذاك العامل الجديد، يعرف يقول له نحتاجك من هاد لا دات لهاد لا دات. فوالا قلت لكم هو 6 سمانات ما قبل و10 سمانات ما بعد، ولا دوري تاعو هو 16 سمانه. وقتاش تتبدل هاد 16 سمانه؟ على اي اساس تتبدل؟ ما تتبدلش اذا عندك طفل ولا زوج ولا ثلاثه، تتبدل اذا راكي حامله بالطفل ولا كي حامله بالتوأم ولا كي حامله بالتريبلي ولا كوادروبلي ولا الله يبارك. فوالا اذا كنتي حامله بطفل واحد هو 16 سمانه، اذا كنتي حامله بتوأم اذا ما خفتش نكذب هو 22 سمانه. فوالا يتسمع على هذه المعلومه اللي راهو رايح يتبدل لو كونجي دو ماتيرنيتي. ابار سا ماهوش رايح يتبدل. الخلاص تاع لو كونجي دو ماتيرنيتي شكون وشحال تخلصي؟ سي لاسيورونس مالادي هي اللي رايحه تخلصك شحال لو سالير تاعك. راهو رايح يكون ابي بري 60% سكو تو توش. باغ اكزومبل اذا كنتي توشي si tu gagnes 1500 euros, à peu près l'assurance maladie ou le congé de maternité تاعك راهو رايح يكون 900 euros. راني نعطي لكم بالتقريب البنات ماشي يتسمى 100%. اذا كنتي تخلصي 1500 euros راكي رايحه تخلصي pendant le congé de maternité 900 euros à peu près البنات. قلت لكم هاد لو سالير راهو رايح تمدو لكم لاسيورونس مالادي. سي بور سا حاجه مليحه المراه اللي تخدم واللي تكون تكوتيزي للشوماج، تكون تكوتيزي لي مالادي، تكون تكوتيزي للتقاعد. هادو كامل حاجات ملاح اللي راكي رايحه تحقيهم من بعد. الوغ بعد ما ديتي لو كونجي ماتيرنيتي تاعك ولدتي وسهر ربي وكلش جاز مليح، دوكا رايحين ندوزو لو كونجي بارونتال. كيفاش راهو الكونجي بارونتال؟ شكون يخلصك في الكونجي بارونتال و سورتو شحال لا دوري تاع لو كونجي بارونتال و سور كيل كريتير سو باز. الوغ لو كونجي بارونتال تاعك راكي رايحه il se base déjà sur le temps ou la durée de travail effectué pendant les 4 dernières années avant l'arrivée du bébé. فسرينا لي دي هذا tout simplement. قال انت ولدتي في 2021 لو كونجي باش يشوفوا اذا عندك الحق في هذا لو كونجي بارونتال لازم تكوني خدمتي 2021 2020 2019 2018 4 سنوات قبل قدوم البيبي. هذه وشحال قبل ما نروحوا لشحال قلنا وشحال تكوني خدمتي. فوالا تكوني خدمتي 8 تريمستر. ما تسقسونيش على هاد 8 تريمستر، انا حبيت نسقسي لكم. رحت لهذيك اللي تخدم في لافا قلت لها في لاكاف قلت لها فهميني وشنو هاد لي 8 تريمستر. انا كنت حابه لو كان لي زا كونفيرتي ان اور ولا ان موا باش نقدر نفهمكم
هي في روحها قاعده غير تخلط لي في الهضره بعد ما فهمتش تو سامبلومون. قالت لي المهم 8 تريمست لازم تكوني خدمتي 8 تريمست pendant les 4 dernières années en fait les années qui précèdent l'arrivée du bébé. تما تكوني خدمتي 8 تريمست في هاد الاربع سنوات الاخرين. قلت لكم علاش معناتها 8 تريمست. يكون عندك الحق باش تدي ان كونجي بارونتال. راح تقولي لي كيفاش يعرفوا راهم على بالهم تو سكي اسيورونس مالادي لا كاف اي لي زامبو راهو سي دي اورغانيزم اللي او بول امبلوا سي دي اورغانيزم اللي متشبكين المعلومه اي معلومه تعطيها لهذا راهو رايح هذا وهذا وهذا يعرفوا بها. ما عندكم ما تخبوا هنا في فرنسا كيما يصراو دي بريليفمون كيما يصراو باردون دي فيرمون كابابل يصراو دي بريليفمون. راني راح نعاود في اخر ان شاء الله راني راح نقول لكم النقطه هذه. Alors, وشحال le montant de le congé parental ou كيفاش يتبدل. Alors, pour le congé parental, le montant du congé parental ماشي كيما la prime de naissance اللي عندها des critères وماشي كيما la prime de maternité plutôt le congé de maternité اللي عنده relation مع le salaire تاعك. Non, la prime ou la plutôt le congé parental, je mets voilà, le congé parental, le salaire تاعو راهو 398 euros virgule quelques centimes. هذه على كاع الفرنسيين. تسمى تكوني طبيبه ولا تكوني انجينيور ولا تكوني عامله بسيطه ولا تخدمي في لوزين ولا فوالا. المهم لي سول كريتير انك خدمتي بوندون 4 سنوات الاخيره 8 تريمس وراكي رايحه تخلصي 398 euros virgule quelques centimes. نكتبهم لكم لهنا. هادوما بوندون maintenant نروحوا لا دوري. إذا كان اللي غادي تحمليه تما لو بيبي كو تو فا اكوشي سي طون بروميير بيبي راه رايح يكون عندك 6 شهور دو كونجي بارونتال. إذا كان البيبي اللي راكي تحمليه هو الطفل الثاني أو الثالث راه رايح يكون عندك الحق في 24 شهر كونجي بارونتال ابري لا نيسونس دو بيبي. مي راهم رايحين ينقصوا لك هذوك لي 16 سيمين. واش معناتها؟ تسمى عمليه حسابيه عاديه. سي طون دوزيام بيبي عندك الحق في 24 شهر دو كونجي بارونتال ناقص 16 سمانه اللي راكي ديجا ديتيهم في الكونجي ماتيرنيتي. هذا ما كان عمليه حسابيه سهله. الوغ البنات اون فا فير ان بيتي ريزومي باش نشوف النقاط اللي طرقت ليها واللي ما طرقتش ليها. الوغ واش قلت لكم باسكو ديروا مليح في بالكم بلي هذا ثاني تصوير ليا. صورت لا فيديو الاولى وكملت كي كملتها بديت ندي لي فوتو تاع لا مينياتور تو حتى ما باليش حتى كملتها باش فقت باللي كنت لابسه نفس اللبسه تاع لا فيديو بريزيدونت. باليكو رحت بدلت كلش وراني نعاود فيها وشغل راهي تلفت لي دا لا فيديو الاولى ولا الثانيه. بون بريف الوغ قلنا لا ديكلاراسيون دو غروسيس اللي لازم ديريها في لاكاف هو لا دوزيام سيمين دو غروسيس يتم الشهر الثالث. Le congé de maternité, c'est 6 semaines avant l'accouchement et 10 semaines après l'accouchement. La prime de naissance, c'est 948 euros, quelques centimes pendant le 7e mois. Tu vas la recevoir le 7e mois de grossesse. Le congé maternité, on a le salaire que tu reçois. Ah voilà. Le congé de maternité, le salaire, راهم رايحين يخلصوا قلنا 60% ابري تقريبا من لو سالير تاعك. مي يخلصوا كل 15 يوم. سي لاسيورونس مالادي هي اللي تخلصك كل 15 يوم راهي رايحه تمد لك لا مواتيي دو طون سالير. بون كيفاش راني نقول لكم انتي تخلصي 1500 اورو راهم رايحين يمدوا لك 900 اورو. هذوك 900 اورو يقسموهم على زوج 450 اورو تخلصي فيهم 15 يوم الاولين. يزيدوا يجوزوا 15 يوم راهم رايحين يزيدوا يخلصوا 450 اورو. صافي دير اولو يمدوا لك 900 اورو في اخر الشهر لا يقسموهم يمدوهم 15 يوم ب 15 يوم. قلنا لو كونجي دو ماترنيتي سي 6 سيمين 10 سيمين لاسيورونس مالادي هي اللي تخلصك 60% دو طون سالير. لو كونجي بارونتال فوالا وقتاش يكون عندنا الدغور نروحو ندوموندو لو كونجي بارونتال. كي باغ اكزومبل نتيا لو كونجي دو ماترنيتي تاعك راهو رايح يخلص 15 من شهر 10. انتي كي يلحق 10 من شهر 10 راكي رايحه سوا ديري لا دوموند باغ انترنيت. اي دوموند با ان فيت دو رامبلير بوكو دو شوز اسمك ولقبك ولادريس وسورتو راهم رايحين يقولوا لك زعما باغ اكزومبل تو استيم كومبيان دو موا دو كونجي بارونتال ولا كومبيان داني. تقدري ديريها سوا سور انترنت سوا تو دو ديبلاس. انا ما نكذبش عليكم انا جو مي سوي ديبلاسي ساشون كو كان عمالي بلي عندي الحق باسكو خدمت كان عمالي بلي تما كنت خدامه الحمد لله. بصح قلت نروح باش يفهموني على هاد لي 8 تريمستر. انا ننصحك انك تروحي هكا باش ابيبري يعرفوا اذا عندك الحق ولا ما عندكش الحق.
قلت لكم كي يقعدوا لكم 5 ايام 10 ايام قبل ما يخلص لو كونجي دو ماتيرنيتي تاعك تروحي تعطي لهم الدوسيي رومبلي او باغ اكزومبل اسكو تديهم على ضربه ولا تقسميهم ولا كومون سا باس باسي. دوك انت كي راكي تعمري هذاك الدوسي راهم رايحين يكتبوا لك شحال كومبيان تو استيم لا دوري دو طون كونجي بارونتال، شحال راكي ديري احتمال راكي تدير شحال من المده. فوالا باغ اكزومبل قلتي لها كي ولدتي هذا العام قلتي لهم ندي الكونجي بارونتال تاعي va durer jusqu'à le 12 plutôt jusqu'au 31/12/2022. بعدها بيبري في لو موا دو مارس افريل خلاص حبيتي تعاودي تولي للخدمه تاعك تو سامبلومون. على بالكم بلي لهنا فرنسا وكيما قلت لكم في لا فيديو السابقه انه رايح يكون عندكم ان كونت تاع بول امبلوا، يكون عندكم كونت تاع لاكاف، يكون عندك كونت اميلي اللي هو لاسيورونس مالادي وكونت تاع لي زامبو. تدخلي لو كونت تاعك تاع لاكاف وتكتبي tout simplement un message باللي par exemple tu vas reprendre le travail le 1er mars 2022. bah du coup راهم رايحين يغلقوا لي زالوكاسيون يحبسوها. وعلاش كنت نقول لكم قبيله بريلافمون او فيرمون؟ باسكو ديري مليح في بالك انك اذا بديتي تخدمي وما علمتيهمش هما راهم رايحين يعرفوا باسكو المدير تاعك il va les contacter. بصح باغ اكزومبل لو كان او لو دو لي كونتاكتي au mois de mars ما كونتاكتاهمش حتى الموا دو جوان، هما راهم رايحين يخلصوك مارس افريل مي حتى لهداك لو موا دو جوان. بصح ديري مليح في بالك باللي ils vont vous prélever هذيك لا سوم تما كيما مدوها لك كيما راهم رايحين ينحوها لك، غير يعرفوا بلي تا ريبري الترافاي راهم رايحين يعاودوا ينحوها لك. واذا كنتي صرفتيهم tu vas être dans la galère un petit peu. bah du coup de préférence les informer dès que tu reprends le travail. هكذا هما راهم رايحين يديروا تما احتياطاتهم انهم ما يخلصوكش وانت ما تكونيش كما قلت لكم dans la galère. ومو هكا تكوني اليز. فوالا alors كيما قلت لكم بلي تقدروا تحبسوا لو كونجي بارونتال تاعكم وقت ما حبيتو. كيما باغ اكزومبل العكس تقولي بلي باغ اكزومبل انا سي بون قعدت في الدار غير 5 شهور ومن بعد جو ريبرون مون طرافاي ومن بعد لحقت هذيك لا دات تروحي سمانه من قبل لاكاف ولا تكتبي لهم ميساج بلي tu veux prolonger ton congé parental وراهم رايحين يمددوه لك بيان سور حتى 24 شهر ناقص 16 سمانه هكذا. يتما هذاك هو لا دوري ماكسيموم تاع لو كونجي بارونتال هنا في فرنسا. الوغ في الريزومي تاعنا قلنا لو كونجي بارونتال قلت لكم شحال تخلصوا، قلت لكم بلي كامل عندكم الحق ما كاش اللي ما عندوش الحق. المهم برك تكوني ملاتي الشروط انك خدمتي 8 تريميس. قلت لكم لا دوري لو مونطون. فوالا نورمالمون حكيت لكم على كلش. لي زالوكاسيون فاميليال البنات انا مانيش متخصصه فيهم بصح راني راح نعطي لكم شويه برك. الوغ كي يكون عندك المزيوت تاعك الاولاني اللي تكوني حملاتو، المزيود تاعك الاولاني عندك الحق في لي زالوكاسيون فاميليال حتى سن 3 سنوات هو مونطون 184 اورو حتى 3 سنوات. كي يكونوا عندك زوج دراري الله يبارك راهم رايحين يخلصوا 132 اورو. هذه ما عندهاش ماشي 6 سنوات يتما واقيلا حتى 18 سي جو دي با دو بيتيس. بون نعاود لكم يكون عندك طفل واحد 184 اورو جوسكا سن 3 سنوات. كونت il dépasse les 3 ans خلاص ما يمدولك والو. 18 غادي حتى نقرعد عليها ونكتبها لكم لهنا. اذا كانوا عندك 3 اطفال راكي رايحه تحمي 300 اورو حلا 3 اطفال. اذا كانوا عندك الله يبارك 4 اطفال فوالا 4 اطفال ولا 5 اطفال راهم رايحين يمدولك 300 اورو على 3 اطفال، حيمدولك 66 اورو على الطفل الرابع و66 اورو على الطفل الخامس. فوالا هادو هما مانيش متخصصه بصح هادو تسمى كالكو زانفورماسيون اللي عندي وعلاش لا جو لي بارطاج با افيك فو. واش كاين تاني؟ Je crois que j'ai fait le tout. Après, comme d'habitude, si vous avez des questions, il faut surtout pas hésiter à me laisser ça dans les commentaires ou là vous me contactez sur Instagram qui me fait. Surtout le il faut surtout pas hésiter à s'abonner, à aimer la vidéo, à la partager. J'espère que la vidéo تاع اليوم تكون نفعتكم هي ولو كان شويه هذه هي. اذا كانوا كاينين حوايج نزيدهم راني رايحه نزيدهم. بون اذا كانوا كاينين حوايج نسيتهم راني رايحه نخليهم لكم هضره فوالا ولا نسي نكتبهم لكم هكا pour essayer de tout vous informer de tout partager avec vous باسكو كاين بزاف مساكن رجالهم ما يعاونوهمش هما ما يلقاوش ساسهم راسهم. على بها حنا نحبوا نديروا البارطاج هكا باش نعلموكم باش تكوني فاطمه باش تكوني قابزه باش تكوني شاطره باش تعرفي تجيبي حقك. سور سو البنات ان شاء الله تكون فادتكم هاد لا فيديو. نتلاقاو في لا فيديو المجايه. تهلاو لي بزاف في روحكم بوسه كبيره ليكم. سلام.